وعملت ايه يا ترى عشان تجننوا كده؟ يلا حطوا طاقتكم على الورق وسموا الله ونشوف كده عملت ايه. بسم الله. قيمت نفسك، دورت على نفسك، عرفت قيمتك وعليت استحقاق ذاتك ونهيت العلاقة دي، قفلتها خالص، سبت الشخص ده يروح لحاله ويروح لحال سبيله، اتغيرت عليه، بعدت عنه، وريته بقى يعني ايه تقل ويعني ايه قساوة ويعني ايه جفاوة ويعني ايه انك انت اصلا مش هتسيب حد يجي عليك تاني. نهيت العلاقة ديت. اي مشاعر جواك قفلت عليها، انت مش بتبين اي مشاعر للشخص دوت خلاص. حتى لو جواك لسه حب او حتى يعني اشتياق او عتاب او اي حاجة، خلاص انت قفلت على الشخص دوت خالص، مش مبين له اي مشاعر هنا. بعد ما كنت بتتمناه هنا هوت وكان نفسك يكون في نصيب ما بينكم، هنا طلعته بره حياتك، بعدته خلاص عن حياتك. بقيت بخيل عليه جدا، بالكلمة بالسؤال بالتعامل، قللت منه جدا زي ما هو ياما قلل منك هنا هو. بدأت تعامله بنفس الأسلوب اللي كان بيعاملك بيه، لأن هو خلاص فعلا قل من نظرك هنا. سبته بقى لحكاياته وللناس اللي معاه وللأطراف التانية والعلاقات المتعددة وكل الناس اللي كان بيتكلمهم وأصدقائه. يعني سبته كده للأجواء اللي هو فيها وخلاص، قلتله براحتك. فكده التعلق من الشخص ده، وعملت مسافات هنا وعملت حدود. ممكن يكون في هنا كمان بلوكات كده، وكل واحد خلاص راح لحاله وكل واحد راح يشوف نصيبه في حتة تانية. بعد ما كان في حب هنا، انت استنيت كتير جدا الشخص ده، استنيته يعمل خطوة، استنيته يتغير، استنيته يعاملك بطريقة كويسة. خلاص بقى عندك طاقة رفض هنا، مش عايز تستحمل حاجة، بالأخص الناس اللي حواليه. علاقاته كتير الشخص دوت، متعدد العلاقات، عمره ما رأى مشاعرك هنا. كلم ناس كتير، بيعرف ناس كتير، عمره ما رأى ان انت بتتضايق وانك انت ممكن تكون بتغير او انك انت يعني بيهتم بالناس اللي حواليه اكتر منك. انت فعلا حطيته هنا في طاقة الهرمت هنا. الشخص دوت زعلان ومتضايق جدا وواصل له اللي انت عامله، ان انت خلاص مش عايزه. كتر المشاكل والصراعات هنا والخلافات خلصت على العلاقة ديت. انت مش هتاخد خطوة مهما حصل مع الشخص ده، كفاية ال10 سيوف اللي انت خدتهم في العلاقة دي. انت كنت منتظر منه هنا ارتباط، ان هو يرسم هنا، او ان هو يجي يطلبك، او ان حتى لو كنتوا انتم متزوجين قبل كده وكان في انفصال، ان يكون في هنا يعني ايه، يردك او يرجعك لحياته او يدور عليك. لكن خلاص انت دلوقتي شايف نفسك مش عايز منه حاجة. فكرت كويس جدا ان انت مش ناقصك حاجة عشان حد يعاملك كده. انت شخص خلاص عارف قيمتك دلوقتي ومش عايز حد يجي عليك. اخترت حاجة تانية، اخترت ممكن حد تاني، حطيت طاقتك في حاجة تانية، او اخترت نفسك، اخترت كرامتك هنا وكبريائك. انت كنت مجبر تمشي، عمرك ما كنت عايز تسيب الشخص دوت، لكن اسلوبه وطريقته خلاص ما بقيتش عايز حاجة. حتى لو بتحبه، حتى لو في تعلق هنا، برضه مش هترجع للعلاقة دي. انت عايز تقوله كلام هنا، عايز توصل له حاجة، مش لازم يعني تتصل تكلمه، لا عايز توضح له حاجة هنا. عايز توضح له ايه يا ترى؟ انك انت مش قليل، ان هو ما يشوفش نفسه عليك، ان هو ما يستكبرش عليك هنا او يعاملك بقلة، لانك انت مش قليل وانك انت قيمتك كبيرة حتى لو هو مش عارفها. انت بتدور هنا على ارتباط حقيقي، ارتباط بجد، ارتباط يدوم. مش هرتبط بشخص وبعد فترة نسيب بعض لان احنا مش زي بعض ومعاملته ما تنفعش معايا. انت عايز هنا بدايات جديدة لنفسك. هو شايفك خلاص هنا، خلاص هو دلوقتي اللي بيدور عليك ومتمسك بيك هنا. وهو دلوقتي اللي شايفك قد ايه رافض الرجوع ومش هتعمل اي خطوة مهما كانت بسيطة عشان تراضيه. خلاص خدت خطوتك الجديدة، يعني رجعت لطاقة الصفر هنا، يعني كأنك بدأت من الصفر تاني، رحلة جديدة خالص. ما فيهاش الكلام ده، ما فيهاش الطريقة دي، ما فيهاش المشاعر دي، ما فيهاش يعني الإهانة دي. مش عايز حد نرجسي انت خلاص في حياتك، حد يتحكم فيك ويأذيك هنا. مش هتاخد اي خطوة ناحية علاقة هنا هو سلبية، ولا فيها فتافيت حب ولا اهتمام، يعني ولا حب ولا اهتمام ولا مراعية ولا اي حاجة، ولا انت اولوية الشخص دوت اصلا. الشخص دوت ما كانش حطك في ترتيباته. كسر قلبك هنا، كسر قلبك وخاطرك هنا بأطراف تانية، بأسلوبه بطريقته بإهماله. خلاص دورت على الاستقرار، انت دورت على راحتك، مش عايز بقى خلاص، يعني مش عايز علاقة ما فيهاش اي مرضية. العلاقة دي مش مرضية في اي شيء. حتى بعد ما مشيت ما حاولش يراضيك هنا، ما حاولش يدور عليك. شخص غدار اصلا، خاين بتاع مصلحته. يعني خلاص اخد اللي اخده منك ومشي، خد طاقتك وخد وقتك وخد حبك واهتمامك.
خسرك كل شيء هنا، من اول ماديا عاطفيا نفسيا صحيا طاقيا، هنا خسرك الشخص ده، شايل قلبك هموم هنا واحمال هنا، مع انك حبيته وقدمت له كل حاجة. الشخص ده يعني الشخص دوت حاليا يعني متجنن عليك. الشخص ده بجد ندمان جدا على الحب اللي انت كنت بتديهوله، واللي هو مقدرهوش وقتها وكان رافض الحب ده. النهاردة وحيد بيدور عليك اساسا، بيدور على الحب. يعني فين الحب اللي انت كنت بتحبهوله؟ طريقته التوكسيك هنا واسلوبه النرجسي بعدك خالص عن العلاقة ديت. يعني علاقة عمرها ما هيكون فيها استقرار هنا ولا سعادة. شخص اصلا مش يعني محاولش يعمل اي حاجة عشان يرضيك، قلبك مليان خذلان منه وخساير، وانت شخص كويس قيم. رحت بقى للي يقيمك، حتى لو مفيش حد يقيمك انت مقيم نفسك خلاص، مش عايز حد يجي عليك تاني اكتر من كده. مش عايز غدر، مش عايز خيانة، مش عايز تلاعب، مش عايز مشاكل من كل نوع. يعني خلاص، يعني وصلت للتسع سيوف هنا، الناين اوف سورتس، خلاص يعني هيحصل ايه اكتر من كده؟ خلاص. يعني الحزن ملاك والاكتئاب ملاك والزعل والذل والاهانة، خلاص انت عايز تتخطى الكلام دوت. يعني الشخص دوت ياما حيرك، وياما كان في معاه ناس غيرك هنا، يعني ياما كان اي حد اهم منك هنا. انت بالنسبة له كنت حد مش موجود، عمره ما اداك الاهمية دي. انت النهاردة بقى بتخليه ماضي. انت النهاردة اللي جننته، خليته ماضي في حياتك، خليته اكس هنا، وبدأت هنا مراحل جديدة، خطوات جديدة قوية جدا. سبته تايه بقى كده في مشاكله في حكاياته، وخلاص وقفت على رجلك هنا، قويت قلبك هنا خلاص. راجع بمنتهى القوة هنا في العلاقة ديت، ومش عايز خلاص تتنازل، لانك انت اساسا يعني جواك تراكمات من الشخص ده، وهو ما كانش بيراضي هنا ولا بيصلح اي حاجة، ما كانش بيقدم اي حاجة عدلة ليك. يعني هنا ما شفتش منه حتى تصليح ولا اي حاجة، جواك فعلا انت يعني مش مسامحه وشايل منه وبتحاسبن عليه. هنا خلاص انت فاض بيك من الشخص ده، مجننه بقى ان انت عرفت قيمتك خلاص، وبتحافظ على كرامتك، وانت يعني تألقت بعد ما هو مشي. شفت حياتك هنا، شفت نفسك، يعني خلاص بتقوله لا خلاص شكرا مش عايزين، احنا كويسين قوي من غيرك. ده يمكن يعني انت تحسنت بعد ما هو بعد عنك، بدأت تحقق طموحك، بدأت تبقى كويس بعد ما كان مربطك وكان موقف حالك في كل حاجة، وبيبعدك عن النجاح، وبيبعدك عن الفرحة، وبيبعدك عن الاستقرار، وانك تلاقي كل حاجة، تلاقي ذاتك اساسا. خلاص انت ناقض في طاقة رحيل، وده مجنن الشخص ده. التلاعب خلاص يعني جاب الاخر في العلاقة ديت. شايفك دلوقتي اتغيرت، نضجت هنا، بتفكر في باسلوب ناضج كده، بتفكر في نفسك، في مصلحتك، في حياتك. بتفكر خلاص انك انت تستعيد نفسك، تستعيد الفرحة، الثقة بالنفس، كل حاجة خسرتها معاه عايز تستعيدها. التلاعب بتاعه خلاص كان مضيعك، خلاص مش عايز ظلم ولا منه، ولا تظلم نفسك ولا حد يظلمك هنا خلاص. هو كده كده انت مش عارف لحد دلوقتي اذا كان الشخص دوت فعلا حبك، ولا كان بيضيع وقت، ولا كان بيتسلى، ولا كان ايه، كانت العلاقة ديت رايحة على فين بالظبط. عمرك ما شفت حاجة عدلة من العلاقة ديت، وحاليا يعني بتعمل تشافي هنا، بتستشفى وبتتخطى العلاقة دي خلاص. بتدور على نفسك، هو شايفك انك انت تخطيت هنا، تخطيت الحب الكبير، الحب اللي هو الوهمي اللي مش موجود اصلا. الشخص دوت عايز يصلح هنا، مش عايز يخسرك، هو بيحبك بس ما كانش بيعمل مجهود في العلاقة ديت، عايز يستقر معاك تاني ويرجع الاستقرار، لكن خلاص مفيش اي خطوة نافعة. اللي انكسر كتير في العلاقة ديت الفرحة، كسر فرحتك الشخص دوت، وخلاك نسيته بعد ما كنت بتحبه وبتموت عليه. بص يعني حبيته كتير جدا، انت كنت بتحبه جدا وكنت معطاء جدا، ويعني فضلت واقف له بكاس الحب كتير قوي قوي يعني. خلاص دلوقتي رميت الحب ورا ظهرك، دلوقتي خلاص انت مش عاوز حاجة من الشخص ده، خلاص مش هتعمل اي خطوة عشان تراضيه، لانك انت اخترت نفسك وعرفت قيمة نفسك، واخترت نفسك على اي حاجة تانية. الله يسعدكم جميعا، واشوفكم ان شاء الله في قراءة جديدة، وشكرا لحسن المتابعة.